هلا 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 يلا فيهم احتفوا، ومنحوا الشهادة الخريجين وكرموا. هلا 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 يلا فيهم احتفوا، ومنحوا الشهادة الخريجين وكرموا. اليوم الكل يفخر ويباهي بحنان، وعلى إنجازنا يبارك ويهنينا. الكل ورد وفل اليوم بيهدينا، رفعنا راسنا بالناسين وأهلينا. وصلنا تراريرانا، كفاح وتعب وجد وجهد، صنعنا اليوم إنجاز ومجد ونجحنا. تراريرانا، صنعنا اليوم إنجاز ومجد فراح. أخيرا تخرجوا حلم حلم. السلام عليكم يا اغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جبتكم لهاد الطبيعة هذه زوينة بزاف بزاف، وتشارك معكم قبل الطريق ديال قرية اركمان. واحد القهوة هنايا زوينة جيت نشاركها معكم مع الاخوات ديالي. البحر واحد الجولة زوين بزاف. النهار شوية خاوي وجيت نشارك معكم. اليوم الثلاث كيكون خاوي شوية، مازال ما جات حتى شي واحد، و كيكون في السبت والحد اللي كيكون عامر. نتوما باركي زوين هنايا بزاف، هي فين كيلعبوا الدراري الصغار و فيها هكا طبيعة، فيها restaurant لهي قهوة زوين واحد المنظر. انا معكم، توحشتوني كما وحشاكم حتى انا. هما اي حاجة كنشاركها معكم. كنت واحد السيمانة شنقول لكم، شكوا والله ما شكيت عليكم، كنت عيانه بزاف بزاف وداكشي ما شاركتش معكم. دابا انا وليت ان شاء الله بدات شوية النهار الحمد لله. بغيت نشارك معكم هذا النهار وما بغيتش نبقى نشكي عليكم وهذا، بغيت نفوجوا على بعضياتنا كما كتعرفوني دائما. ما نعطيكمش شي طاقة ماشي هي هذيك. ان شاء الله اليوم بغيت نشارك معكم الفرحة ديالنا ديال اختي الصغيرة. ان شاء الله خدت الاجازة ديالها، ودابا درنا واحد الاحتفال غير هكا بسيط بيناتنا. بغيت نشارك الاخوات ديالي، العائلة ديالي الغزالة، هاد الفرحة هذه. وهانتوما معايا ان شاء الله في اي حاجة كنديرها كنشارك مع الاخوات ديالي هاد الفرحة هذه بالاجازة ديال اللي خدات اختي. وهانتوما معايا ان شاء الله. جينا لهاد البلاصة هذه خاوية، اختارينا هاد النهار هذا كتكون شوية خاوية، وبغيت نشارك معكم هاد المنظر هذا. وهانتوما معايا وشوفوا هاد المنظر هذا شحال زويون. الكراسة والطباليه ديال الحجر، شفتوا كي دايرين زوينين. زعما هاد البلاصة هادي زوينة بزاف. وانتم معايا الفيديو تجيو تزوروها، ماشي اشهار ولكن كما كتعرفوا اي بلاصة زوينة كنشاركها معكم. هاد القطيطه هادي مسكينه مخبعه هنايا من الشمس. وانتم شوفوا زوين، كتكون السبت والحد عامرة، ما تلقاوش زعما البلاصة فين تجلسوا ولا. وجينا هاد النهار هذا نهار الثلاث كما كنت قلت لكم، جينا لهنايا. نشارك معكم بزاف الحوايج ان شاء الله في هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم وكما متعودين. وهانتم مع الفيديو. كملنا التصوير كما كتشوفوا. نتمنى تقبلوا عليا التصوير اللي صورت معكم، واحتراما ليهم ما كيبغوش يبانوا. ودابا جيت نصور نشارك معكم زعما ميريندا. صافي من بعد ما سالينا جلسنا هكا، درنا المسمن والحرشه والزبده بلديه، العسل، ال confiture واتاي. وهاد الاجواء هذه زوينة شاركتها معكم، نتمنى تعجبكم. دابا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله دابا الفوق نبقى نشارك معكم، ما غاديش نهمل القناة ديالي، وان شاء الله تقبلوا عليا الفيديو اللي كنحط، يكون خفيف وظريف عليكم. وسمحوا لي بزاف بزاف الا مبقاش كنحط شي فيديوهات ولا. ودابا ان شاء الله غنبداو صفحة جديدة من هذا الفيديو هذا. نتمنى لكم الصحة والهنا، تهلاو لي فوسكم يا اغلى متتبعين عالم نور. الفيديو الجاي ان شاء الله.